Voilà ثاني بتاع notre vidéo sur App Inventor هي la version offline. Cette version مهمة برشا البرشا عباد surtout اللي ما عندهمش انترنت كيما un simple élève, un étudiant والا في les salles de formation ولا في الليسي ولا في الكوليج ولا حتى في الفاكولتي une fois ما عندناش انترنت ولا مش ديما عندنا انترنت donc on a besoin toujours d'une version offline. حطينا لي مو كلي في شاشه جوجل. فوالا هنا سورس فورج سيت très intéressant pour فيه كل شيء. مش معناه كل شيء، معناه les applications open source والا les applications اللي هما de type licence GPL معناها ولا فري ولا اي حكايه اخرى. هو بار ديفو جيب لنا اخر فيرسيون حاضر الداونلود. باغ اكزومبل cette semaine فما 1500 داونلود this week واللاست ابديت في جوان 2018. معناها هندخل الفايلز باش نزيد نفهم اكثر. هذه الفيرسيون اخر فيرسيون 4.6 جوان 2018 ندخل لها نلقى الفيرسيون بورتابل فيرسيون انستالر. الفيرسيون انستالر هي بيدها اللي موجودة على نورمالمون على السيت بتاع اب انفنتور. de toute façon il vaut mieux d'installer la version portable. علاش؟ خاطر الفيرسيون هذه اللي اوتونوم اكثر، معناها فيها كل شيء، فيها سيرفر ويب، فيها لي بيبليوتيك اس دي كا نتاع الجافا وتاع جافا سكريبت وحتى البايثون. الفيرسيون هذه اون فوا نتيليشارجيها نجم نجرافيها على سي دي ولا نحطها في فلاش ديسك ولا كارت ميموار ولا نحطها دوسيي في اللابتوب ولا ديسكتوب نتاعي ونستعملها اتو مومون. دونك في الكام نتاعي جو في تيليشارجي la version 64 bits. Donc je clique. Ça y est, téléchargement fait. C'est ça la version portable, version 4.6 اللي هي آخر mise à jour في juin 2018. Je l'extracte. Je peux l'extraire ici. Normalement كما قلنا فيها كل شيء، معناها اللي اوتونوم اون فوا تستعملها ما يهمكش كيك سوا الفيرسيون تاع الويندوز ولا غيره. جابون براتيكمون كامل. فوالا ان دوسيي نلقى في وسطو دي دوسيي اخرين واللي يهمني هو هذا ليكزيكوتابل. ديجا انا كيما قلت لكم فما لوتوران بوان انف إنه فوا نحبو نجرافيوه في سي دي نهزوه كاريمون كيما هكا ونحطوه في السي دي ولا نهزوه كيما هكا ونحطوه في فلاش ديسك. فلاش ديسك زادا يولي يخدم لوتوران نتاعو. وإذا كان على الأورديناتور في الكام تاعي أنا نحلوه هكا مانويلمون. كيما تلاحظوا لهنا فما دي بوطون. البوطون البازيك اللي نعرفوه في الفيرسيون الأخرى هي الاب انفنتور تو ستارتر، لكن كي ننزلوا على البوطون هذا باش يخدم تو لي سيرفيس، ما فيها سيرفيس ويب وما فيها il active tous les bibliothèques nécessaires pour le bon déroulement de app inventor. وبيان سور البوطون هذا الاخراني هو اللي باش يحل لنا البراوزر النافيغاتور اللي باش نخدموا عليه. جوست قبل كل شيء لازمنا نتفقدوا بالنسبة نتفقدوا البروكسي نتاعنا. علاش نتفقدوا البروكسي نتاعنا؟ خاطر برشا ديزيتابليسمون يستعملوا الانترنت اترافير بروكسي ولا اترافير ان روتور. معناها فما ديزادريس اي بي انترن في الاتابليسمون نتاعهم. دوكو يستعملوا ان بروكسي كيما بون. هنا انا تو عندي ديزاكتيفي. بالنسبه للجماعه اللي في ليزابليسمون تلقاها اكتيفي يجمو يحطوها خاطر هذه نيسيسير لادريس اي بي هذه والباسغيل هذه والبور نيسيسير بور سكونيكتي انترنت. تقول نحيه تو بور الموم محاجتيش بيه، مي من بعد كي تجي تخدم على الاب انفنتور
وسورتو وقت تحب تعمل كونيكسيون مع الكومبانيون لابليكاسيون كومبانيون اللي هي على التليفون تاعك باش تستحق انترنت باش ترسيلك تعاود تكتيفي. احسن حاجه تحط هذه مي تكونش هذه ني با يوتيليزي سيرفر بروسي بور لي ادريس انترنت لوكال. بالطريقه هذه يقعد يخدم مريكل. انا في الكام تاعي انا مش نديزاكتيفيها خاطر نستعمل في انترنت دي اس ال عاديه دونك مانيش ملزوم باش نحطها. نرجع للفيرسيون تاعي دونك نخدم هذه من هنا بيان سور. بون static app inventor 2 environment هنا ويندوز ne trouve pas. سي بيان. هنا pour la première fois مش يخدم الويندوز مش يطلب des autorisations pour la bibliothèque Java مش تخدم دونك j'autorise l'accès all this. بون نحط هذه اوكي. نعاود ننزل كيف ويندوز ne trouve pas entrée de nom correct pour essayer. peut-être عندي انا الفيرسيون الاخرى اللي صبيتها قبيله نتاع الانستالر وقت نخدم على الفيرسيون اوفلاين. هذه يزيد نسكرها. نعاود نسكر كل شيء من هنا نعمل ستوب all service ونعاود نخدم السيرفيس كل. دونك نعاود راهو احنا نخدمو توا على الفيرسيون اوفلاين ونعاود نخدم تو لي سيرفيس. نمشي نحل البراوزر صافا ça marche c'est bien déjà على l'adresse localhost والبور 8888. هنا demande un email et un password puisque نخدم على اللوكال انا فما باش ننزل على هذيا. click here to use your Google account to login bien sûr. هنا par défaut il propose un exemple اسمه test at exemple encore نجم نحط كيما هو كاريمون. نعمل login in.